السلام عليكم المتتبعين ديالنا، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا على خير وبخير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن حال ان شاء الله. اليوم غادي المهم هنايا جاية عند اختي، باغا نعاونها تخمل دويرتها ان شاء الله قريبه تولد. الله يفكو حيلها على خير يا ربي، والله يفرح كل محرومة ان شاء الله. سبقنا هاد بيت الكلاس هو الاول، خرجناه، يعني غادي نخرجوا كلشي. انا واختي عاونتني اختي، ايوا خرجنا هاد البيت وغادي نخرجوا هاد السدادر حتى هما، غادي نخرجوا كلشي. من بعد غادي نحيدوا هاد الطلام حتى هما، غادي نديروهم يتصبنوا. ومن بعد غادي ندوزو لهاد البيت هذا، غادي نمسحوا عليه الغباري كاملين وغادي نسيقو نشيتو، راكم عارفين التخمير كيفاش داير. بينا نشارك. ايوا صافي هنايا كنجمع الموكيط، غادي نخرجو باش نضربوه ليها بواحد التصبينه حتى هو. ني عندها شي حويجات حتى هما صبرناهم، غنطلعوهم ليها للسطح حيت مسكينه بدات يعني تخالت، ما بقاتش كتقد على الثقل سميتو. الله يفكها على خير وصافي. ايوا صافي من هنا صافي، يعني فاش طلعنا الحوايج دزنا عاوتاني للبيت، خرجناه كامل. هنايا شطبتو، بديت كنشطب في البيت وغادي نسيقو وصافي. غندوزو لواحد اللي وغنمسحو ليه الغبرة كاملة وغندوزو للبيت واحد اخر. هنايا كاينين شي المهم هنايا ساليت فيه البيت وصافي دوزت ليه الجفاف. وهنايا غندوز للدوش عزكم الله حتى هو. حكا نتوما كتشوفوا، حكيت لافابو ديالو، حكيت ليه، حكيت الجليج كامل، يعني حكيت الدوش كامل، ما خليت فيه حتى شي بلاصة. صافي من بعد يعني من الدوش غنمشيو ثاني للصاله. صافي يعني نتوما كتشوفوا تبارك الله ما شاء الله الدوش رجع كيشقشق، يعني نتوما ما شاء الله. ايوا صافي من هنايا غادي ندوز ثاني وقتي من الدوش، غادي ندوز ثاني للبيت، نرجع نفرشو راه نشف. ايوا اختي هنايا رجعت عاوتاني للبيت الصغير، تفكرتو بانه خصني نفرشو يعني نشف. من بعد ما جففناه رجعت للبيت الصغير اللي كنا déjà سيقناه، هانتوما غنرجعو ليه الفرش ديالو. صافي كل حاجة غنردوها كما كانت وصافي. من بعد غادي نمشيو للصاله حتى هي، غادي نخرجوها كاملة وغادي نخملوها. صافي المهم هنايا من بعد ما ساليت سميتو، من بعد ما فرشت الحصيرة صافي الموكيت راه تصبن، يعني الموكيت ما غاديش نفرشوه دابا، وحتى الفراش ما غاديش نفرشوها، غادي ندخلو كلشي وغادي نحطو شي فوق شي، شي فوق شي باش ما ترونش ليها. و حيت بصراحة الله هذا الفيديو راه درتو شي في هذيك العطلة اللي كانت، يعني ديك الساعة كانوا كيقراو الدراري، يعني ما ما جابتهاش الوقت باش نلوحو، يعني يلاه غادي نلوح هذا الفيديو هذا صافي. وهاد الايامات مسكينه راه قريبه غادي تولد ان شاء الله، يعني يلا غادي نتحط داك البيت، يعني غادي يتفرش غادي يتقاد، ومن بعد غنقادو ليها شوية الحلوة حتى هي ان شاء الله يا ربي. وغادي نشارك معكم الفيديو ديال الحلوة ان شاء الله. هنايا دزنا للصاله حتى هي، وغادي نخملوها حتى هي، غادي نخرجوها كاملة صافي. وغادي نحيدو هاد الطلام حتى هما وغادي نصبنوهم صافي. وانتم معنا، وشكرا لكم على المتابعة ديالكم وعلى الدعم ديالكم، والله يجازيكم بخير. وما تنساوش ليا ال like، الله يرحم لكم الوالدين، وشكرا لكم بزاف. المهم هنا من بعد ما خوينا الصاله وسيقناها حتى هي وجمعناها كما العادة، هنايا دزنا صبرنا واحد الموكيت حتى هو صافي. هنايا غنكونوا وصلنا للنهاية ديال الفيديو. هنايا وقتي هنايا في العشية كاع هادي خرجنا جبنا ليها شي سفره، ومن هنا خرجنا يضربنا البرد، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.